كاين شي يهودي مغربي في العالم بأسره اللي ما تيوقفش أمام وجهي آنذاك، واللي ما تندعيلوش بالخير، واللي ما تنطلبلوش الله أنه يرجع لبلادو ويتساراها ويزورها ويصل الرحم مع الأحياء ويزور قبور الأموات. فعلا أنتم رعايانا، عندكم مزايا كبيرة بالنسبة لليهود الآخرين. أي واحد يمكن لك تسولو تقول له فين باك، فين دفن جدك، فين كبرتي، يقول لك ما نعرفش. أنتم أعطاكم الله واحد الكرامة غريبة، واحد أولا سبقتوا العرب للمغرب. كيقولوا بعض المؤرخين على أن يمكن واش صحيح ولا ماشي صحيح، لأن بعض اليهود في عوض يتبعوا سيدنا موسى لما اخترق البحر الأحمر أنهم تبعوه نواحي الشرق، أن واحدين أخرين خافوا من البحر وجاوا لهاد الجهة من العالم. الحمد لله اللي جاوا والحمد لله اللي استوطنوا عندنا. فماشي غير يمكن لكم تقولوا آبائنا وأجدادنا موجودين في المغرب وجينا نوريك فين مدفونين وفين، بل عندكم ميزة، وهذه الميزة بغيتكم تبقاو محتفظين عليها، وهي الميزة الثقافية نتاعكم والدينية. المعلوم عند الجميع بأن المدرسة التلمودية المغربية هي أحسن مدرسة تلمودية في العالم. معلوم حنا الخاخامين عندنا قاسحين شوية، ما تيقولوا شي دغيا هذه ديما ربما تيقولوا هذه حميص ولا حرام ولا كذا، ولكن لا، تيجيو يستفتيوهم الرهبان من جميع العالم، جميع الخاخامين في العالم اللي تيبغوا يعرفوا شنو قال الدين اليهودي الحقيقي الأصيل، ما تيمشيوش لمحل آخر، تيجيو للمغرب باش يبحثوا على دينهم. كما أنكم تترجعوا للمغرب باش تبحثوا على ثقافتكم وأصالتكم. الله سبحانه وتعالى أسأل أن يخلي هاد الصلة بينكم وبين بلادكم دائما واقفة. قولوا آمين معنا حتى، ويجعلكم كذلك دائما محفوفين بعناية الله وكرمه، ويكثر عليكم الرزق ديالو والفضل ديالو، ويجعلكم تصلوا الرحم مع اخوانكم المسلمين في المغرب أكثر وأكثر. وكونوا على يقين دائما أننا كما كانوا أسلافنا وجدادنا وكما غادي يكونوا ولادنا وحفادنا، غادي تكونوا نتوما كإخوانكم المسلمين طرف من اللحمة متاعنا. واجب علينا الحفاظ والمحافظة على حقوقكم وأمنكم وحريتكم. والسلام عليكم ورحمة الله.